السلام عليكم، ازيكم دكاتره؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ما تاخرناش عليكم في الفيديو ده، زي ما اتفقنا في الفيديو اللي فات عندنا كلام كتير وحاجات كتير هنتكلم عليها الفتره الجايه باذن الله. مكملين كلامنا زي ما بدانا في الفيديو اللي فات عن مرحله الكلينيك. لو لسه ما اتفرجتش على الفيديو هسيب لك اللينك بتاعه في الديسكربشن تتفرج عليه. فيديو النهارده ان شاء الله هنتكلم عن مواد سنه الكلينيك، كل ماده هنتكلم عليها بالتفصيل وازاي تطور من نفسك في شغل العمل بتاعك. لو لسه اول مره تتابعني ما تنساش اللايك والسبسكرايب. انا دكتور علاء غزال، يلا بينا نبدا. مبدئيا كده قبل ما ندخل في تفاصيل الفيديو بتاعنا، حاجه بس حابب اقولها كده سريعا. انا واحد عاشق لشغل العملي، انا داخل الكليه دي حبا في شغل العملي بتاعها. فهتيجي تسالني على النظري هقول لك اسف يا فندم، انا مؤسسه عمليه مطبقه، النظري لاهل النظري والعملي لاهلي. اسف يا جماعه، اندمجت شويه. خلينا A few moments later. نرجع للموضوع بتاعنا وهو مواد سنة الكلينيك. كل مادة هنتكلم عنها بالتفصيل، ايه المطلوب منك وازاي تطور من نفسك في شغل العملي بتاعك. خلينا نبدأ بأول مادة معانا وهي مادة الفيكسد بروستودونتكس أو الكراونز، وهي المادة الأقرب لقلبي بصراحة. كان عليا نقوم نقف لها دلوقتي بس عشان السيت اب والحاجات. مادة الفيكسد أو المادة الكراونز زي ما اتفقنا هي مادة ممتعة جدا جدا. الشغل بتاعها انت بتبقى داخل مرحله الكلينيك ولسه شغال في فتره البري كلينيك يعتبر، تمام؟ بس خلاص انت في فتره البري كلينيك كنت بتعمل كراونز، بس خلاص في مرحله الكلينيك او انت لسه داخل بدايه مرحله الكلينيك هتشتغل فيها بريدجز، يعني عندك سنه مزد في النص هتعوض السنه المزد على 2 يونتس او 2 اباتمنت معاك، تمام؟ طيب الشغل بتاعها بيكون هو نفس شغل البيشنت او نفس الشغل اللي هتشتغله على بيشنت. اي نعم بتشتغلوا على كوست، بس نفس الشغل اللي هتشتغله على بيشنت، تمام؟ من ناحيه ان انت بتاخد كاندكس في الاول، بتاخد امبريشن، بتاخد سكند امبريشن. نفس السكند امبريشن دي هي اللي بناخدها على البيشنت، هي اللي بتروح المعمل، بس طبعا مش بتروح المعمل ومش بنكمل خطوه الدليفري، تمام يا دكاتره؟ بنعمل ريدكشن زي ما احنا شغالين، بنعمل سكند امبريشن، بنعمل تمبري كراون، تمبري بريدج عليها في الاخر، وده كده شغل الفيكسد ده. طيب ازاي اطور من نفسي في الماده دي او احسن من شغلي فيها؟ والحقيقه الماده دي بتحتاج شغل كتير قوي، انك انت تتدرب كتير قوي على نفسك وتشتغل على نفسك فتره كبيره، مش من يوم بليله بتظبط ايدك. لان ماده بتحتاج ان انت ايدك يعني حاجه كده زي ما تكون فنان ماسك ريشه بترسم بيها، تمام؟ فبتحتاج وقت كتير، بتحتاج تدريب، مش بالصعبه او بالماده اللي هي العمل بتاعها صعب، لا ماده ممتعه جدا هتحبها جدا، بس انت تبقى حابب الشغل وانت شغال، وزي ما اتفقنا تشتغل على نفسك في الكوست بتاعك في البيت، تمام؟ ما تعتمدش بس على عدد السكاشن اللي بتاخدها، لان عدد السكاشن بيكون قليل وغير كافي ان هو يأهلك ان انت تبقى ايدك كويسه ومتميز فيها، تمام؟ ده كده بالنسبه لماده الفيكسد. تاني ماده معانا وهي ماده الاوبرتيف، برضو من المواد القريبه جدا لقلبي. يعني خلينا مبدئيا كده متفقين ان كل مواد اللي فيها شغل عملي هي قريبه جدا لقلبي ومن الحاجات اللي انا بحب اشتغلها قوي، لان زي ما اتفقنا انا عاشق للشغل العملي، تمام؟ زي ما اتفقنا تاني ماده معانا وهي ماده الاوبرتيف او ماده العلاج التحفظي، ودي عباره عن ماده ان انا بعمل كافيتي زي ما اتفقنا في فتره البري كلينيك، ان انت بتجهز كافيتي بريباريشن، بعد كده بتعمل ريستوريشن. مطلوب منك في العيادات ان انت بتدخل برضو اول سمستر في مرحله الكلينيك ان انت بتشتغل اول سمستر على اكريل بس، اول سيكشن بس على اكريل، ان انت بتاخد سنه بتعمل فيها الكافيتي وبتشتغل على ريستوريشن. تاني سيكشن بتبدا ان انت تشتغل على بيشنت، وزي ما اتفقنا في الفيديو اللي فات البيشنت بتجيبهم بتكونوا متوفرين عندك في الجامعه، بتختار البيشنت المناسب، وفي الغالب بيكون بيشنت كلاس 1. بتعمل الكافيتي بريباريشن بتاعك، ايزوليشن رابر دام، ريستوريشن اخر حاجه، بتشتغل كومبوزيت وبتشتغل امالجم. طيب ده كده بالنسبه للحاجات اللي هنتكلم عنها في ماده الاوبرتيف. طيب ازاي اطور من نفسي في الماده دي؟ نفس شغل البري كلينيك بالظبط، نفس اللي اتعلمته في مرحله البري كلينيك اللي هو ريستوريشن سواء كومبوزيت او امالجم، هتعمل الريستوريشن سواء كومبوزيت او امالجم برضو نفس الكلام في الكلينيك او على البيشنت بتاعك، تمام؟ طيب بالنسبه للتطوير من نفسك، انت تطور من نفسك، هو نفس الشغل اتفقنا، مفيش فرق. التريكات اللي بتعملها على الاكريل هي التريكات اللي هتعملها على البيشنت بتاعك. ثالث ماده معانا وهي ماده الاورال سيرجري، ماده الجراحه. طيب الماده دي بناخد فيها ايه؟ بناخد فيها اول سمستر، طبعا انا كل الكلام اللي بتكلمه او كل الكلام اللي هتكلمه في الفيديو ده عن الجزء الخاص بالعملي بس. المواد اللي هيبقى فيها نظري هنقولها سريعا كده بس كاسماء بس كعناوين، انما احنا بس بنتكلم بالتفصيل عن الجزء اللي هو يخصنا احنا اللي هو الجزء العملي بتاعنا، تمام؟ طيب بندرس فيها ايه اول سمستر؟ الماده دي بناخد فيها الاجزاء بتاعه السيرنج، المكونات بتاعتها، الانستيزيا بالتركيب بتاعه بالتركيز بتاعه، كل حاجه
في خصوص الانسترومنت بتاعتنا. تمام. طيب برضو بيكون معانا الانسترومنت بتاعت السيرجري، سواء فورسبس او اليفيتورز، كل ده بيكون خلال السمستر الاولاني. بناخد ديمو الانستيزيا، بس بيكون ديمو بس، مش بنشتغل على بيشنت. حتى احنا لما بنتعلم المعيدين بيبقوا معانا بناخد بس از ديمو، بس ان انا مش بنشيل الكاب بتاع السيرنج وبندي انستيزيا لبعض، لا انت بس بتعمل ديمونستريشن كده كديمونستريشن ان انت بتدي على زميلك او على البارتنر اللي معاك. تمام. ده كده بالنسبه للشغل في ماده الاورال سيرجري. تاني سمستر معانا اللي هو خلاص انت بتكون دخلت بقى على بيشنت، بتشتغل بقى حالات اكستراكشن، بتدي انت انستيزيا لنفسك. وبالمناسبه في السمستر الاول من سنه الكلينيك، سواء اوبرتيف او سواء هو الاوبرتيف فعلا هو بس اللي بياخد الانستيزيا هيكون المعيد معاك بيدي لك الانستيزيا للبيشنت بتاعك، او هيجي لك دكتور برضو كبير هيدي معاك الانستيزيا، او لو انت حابب ان انت تتعلم الانستيزيا في الوقت ده، بس طبعا لازم تكون يعني خدت كذا سيكشن وعارف الاناتومي وعارف كل حاجه انت هتعملها ازاي، هتطبقها ازاي، فممكن تطلب من المعيد معاك ان هو يعني يساعدك ان انت اللي تدي الانستيزيا عادي جدا، ما فيهاش اي مشاكل. تمام. ده كده بالنسبه لماده السيرجري اللي هندرسه معانا في الكليه. طيب بالنسبه لان انا عايز اطور من نفسي فيها واحسن من نفسي في الشغل العملي بتاعها. طيب زي ما اتفقنا ان انا ما بنشتغلش في السمستر الاول، بنشتغل في ثاني سمستر معانا. طيب السمستر الاول او خلال الفتره دي انا عايز اطور من نفسي، تقدر تنزل بعد ما تخلص مثلا السمستر الاول او بعد ما تخلص عامه، لان برضو الحالات اللي هتشتغلها بتبقى حالات محدوده في الجامعه، مش هتشتغل حالات كافيه ان هي تاهلك ان انت تبقى خلاص بقيت كويس في السيرجري. تقدر تنزل اي مستشفى خاص او اي مستوصف او اي مركز طبي مثلا او اي حاجه حكوميه، ان انت بتنزل تكلم الدكتور الموجود، بتقف معاه طبعا في الاول ان انت بتتعلم من الدكتور، تقف فتره على ما تعرف الانسترومنت بتاعتك وانت خلاص بتكون عرفتها، على ما تبدا ان انت تاخد ثقه ان انت تشتغل واحده واحده. بتشتغل كتر ما بتشتغل من يعني السيرجري بيحب ان انت تشتغل اكتر، كل ما بتشتغل اكتر كل ما تستفاد اكتر، كل ما هتشوف حالات كومبليكيتد اكتر، كل ما هتتعلم اكتر. تمام. ده كده بالنسبه لماده الاورال سيرجري. رابع ماده معانا وهي ماده الريموفابل بروستودونتكس، التركيبات المتحركه. ودي زي ما اتفقنا في الفيديو اللي فات ان شغل الكلينيك بتاعها بيكون مختلف شويه عن شغل البري كلينيك. في البري كلينيك احنا كنا بنعمل سيتنج الثاني في السمستر الاول، السمستر الثاني كنا بنعمل واكس باترن. دي بقى في مرحله الكلينيك بيبقى الشغل بتاعها مختلف شويه، اننا بنعمل كومبليت دنشر. زي ما اتفقنا البيشنت برضو زي ما اتفقنا في الفيديو اللي فات، البيشنت اللي بيكون موجود في الجامعه بتشتغل له سيكشن تقريبا بيكونوا 5 سكاشن، دايجنوزز، برايمري، سكندري، بايت، تراي ان، ديليفري، تقريبا في رينج ال5 سكاشن. ده كده بالنسبه للشغل بتاعنا. تمام. طيب ان انت تطور من نفسك فيها، طبعا مفيش ان انت تطور من نفسك فيها غير ان انت تتفرج على فيديوهات، تشوف التيبس والتريكس بتاعت الميكس بتاع الامبريشن مثلا. مش هقول لك ان انت بقى تنزل تشتغل على بيشنت تاني او ان انت تعمل ريموفابل دنشر لحد تاني او انت تشتغل على كذا بيشنت، مش مسموح الكلام ده، او ان انت مش هيبقى عندك وقت ان انت تعمل الكلام ده، لان انت بتاخد السمستر كله اصلا على بيشنت واحد ان انت بتخلص له الشغل بتاعه. وطبعا عارفين بيبقى فيه شغل معامل، فانت بتاخد سكشنك وتستنى المعمل للسكشن اللي بعده، فمش هتقدر ان انت تشتغل اكتر من سكشن او اكتر من بيشنت بتاعك اللي هو المفروض هتشتغله. تمام. فكل المطلوب منك انك تطور من نفسك، انك تشوف تيبس وتريكس فيديوهات، ازاي بعمل البوردر مولدنج، ازاي بعمل ميكس للالجينيت مثلا في اول سيكشن كبرايمري، البودي والكلام ده كله، ان انت تعرف بس التريكات بتاعت الفيديوز مش اكتر. تمام. دي كده بالنسبه لماده الريموفابل اللي هي التركيبات المتحركه. تمام يا دكتور، لو وصلت معانا لحد هنا ما تنساش اللايك والسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. زي ما اتفقنا الفتره اللي جايه فيها شغل كتير وفي فيديوهات كتير جدا الفتره الجايه. يلا بينا ندخل على خامس ماده معانا وهي ماده الأورثو. ماده الأورثو زي ما احنا عارفين هي ماده التقويم. الشغل بتاعها بيكون خفيف شويه في الترم الاول، السمستر الاولاني. تاني سمستر بيكون بس كلها شغل رسم وزوايا وحاجات لاينز وانجلز والكلام من ده، بيكون شغلها كله خفيف جدا. الادوات بتاعتها بتكون بسيطه جدا، وهي عباره عن يعني شويه حاجات صغيره بتشتريهم كلهم على بعض، اللي هي ادمز بلاير ولوب فورمر وكتر وواير بيكون مقاس سايز 5 مللي او 5 من 10 مللي او 7 من 10 مللي، كلها حاجات صغيره كده. مطلوب منك ان انت بتعمل ادمز كلاسب وشورت لوب، كلها حاجات صغيره. ان انت عباره عن ان انت بتمسك الادمز بلاير بتاعك او اللوب فورمر، بتفضل تظبط شويه انجيوليشن على الواير بتاعتك على السنه، بيبقى الشغل بتاعها على كاست جبس بتجيبه انت في فتره التدريب او فتره السكاشن بتشتغل عليه، بس فتره الامتحان بيسلموك كاست تاني جوه السكشن، بيكون يعني ايه عشان الزوايا بتاعته مختلفه، فانت يعني شوف انت اتعلمت ولا ايه
ضربه في جيبك كده زي ما الناس بتعمل وداخل بيه جاهز. تمام؟ فلا يعني بيديك كاست مختلف عن الكاست اللي معاك، فلازم انت تتدرب عليها كتير. طيب بالنسبه للشغل بتاعنا ازاي تتدرب عليها؟ انت معاك الكاست بتاعك في البيت ومعاك الادوات الكيت بتاعتك ومعاك الوايرز، فتقدر ان انت تظبط الزوايا بايدك. كلها شغل بسيط مفيش فيها اي مشاكل، ماده خفيفه وسهله وماده يعني مواد حلوه جدا بسيطه. سادس ماده معانا وهي ماده الدايجنوزس او الراديولوجي، ودي الحقيقه النظري بتاعها كتير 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 كتير. طيب النظر بتاعها كتير بس مش صعب، هو بس كتير ككونتنت، انما الكلام بتاعه كلام بسيط جدا وكلام حلو جدا، فماده لذيذه. طيب وزي ما اتفقنا احنا اهل للعملي، فمالناش علاقه بشغل النظري قد كده. تمام؟ طيب بالنسبه للشغل العملي بتاعها هو يعتبر نظري برضو، بيجيب لك اكس راي بيعلمك، بس بيحط لك بوينتس او اسهم معينه في مناطق معينه، وبس ان انت بيعرفك المنطقه دي اسمها ايه، او ان انت بس بيفهمك الحاجه دي ايه. وشغل العمل بتاعها الفاينل بتاعها برضو بيكون نفس الكلام، ان هو بيجيب لك السلايد وتكتب بس اسماء الحاجه اللي هو مشاور لك عليها. ده كده بالنسبه لماده الدايجنوزس او الراديولوجي. سابع وثامن ماده معانا واللي ما فيهمش شغل عملي فهنتكلم عنهم بس سريعا، هنقول اسمائهم عشان ما فيهمش شغل عملي، وزي ما اتفقنا نحن اهل للعمل. طيب هما ماده الجنرال ميديسن وماده الجنرال سيرجري، بيدرسهم دكاتره من بشري وما فيهمش شغل عملي نهائي. كده دكاتره نكون اتكلمنا عن مواد مرحله الكلينيك، اتكلمنا عن كل ماده بالتفصيل وكل ماده ازاي تطور من نفسك في شغل العملي بتاعها زي ما اتفقنا. وخليني اقول لك ان المواد اللي اتكلمنا عليها دي هي مواد جامعه معينه ماشيه بسيستم معين، كل جامعه بيبقى ليها سيستم مختلف عن الثانيه. ممكن المواد اللي اتفقنا اللي قلنا عليها دي تاخد ماده بدري شويه، تاخد ماده متاخر شويه، ما بنختلفوش عن بعض كتير. تمام؟ وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو، ولو وصلت معايا لحد هنا ما تنساش اللايك والسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتشير الفيديو مع اصحابك. السلام عليكم.